سؤال بس انا عايز اعرفه، بس هو ايه، مين اللي بيسرب عقود اللعيبه بتاعت النادي الزمالك؟ مين اللي بيسرب العقود؟ امير يا مرتضى يا منصور، انت قاعد بتعمل ايه على الكرسي وانت اللعيبه بتاعتك عقودها عماله تتسرب؟ انت بتعمل ايه على الكرسي؟ امير، انت لازمتك ايه في نادي الزمالك ولعيبتك عقودها عماله تتسرب؟ انت ولكش ولا اي لازمه في نادي الزمالك بالطريقه دي، انت وجودك زي قلته، روح. امير مرتضى منصور، انا بتهمك، انت المتهم الاول والاخير، انت ومجلس الاداره بتاعتك، بانكم انتوا اللي بتسربوا عقود اللعيبه. ابوك اللي محبوس يا امير شكله هو اللي بيسرب عقود اللعيبه عشان يقول لك بقى الاسد محبوس والاسد مش عارف ايه، وان اللعيبه ملهاش ظهر واللعيبه ملهاش حامي، فعشان كده ايه، ارجع يا مرتضى الحق النادي عشان بيضيع. لا، النادي مش بيضيع، انتوا اللي بتضيعوا النادي. امير خد بعضك وامشي انت وابوك. انا بتهم امير مرتضى منصور ومرتضى منصور بانهم اللي بيسربوا عقود النادي. انا بتهمهم مع ان انا ما معيش اي ادله اصلا للاتهامات، بس هو دي معروفه، هي دي معروفه، دوامه ومش هنخلص منها. هي احنا كده في حلقه مش هتخلص، مش عارفين نفك الحلقه اللي احنا فيها دي. امير مرتضى منصور مسؤول عن الكوره في نادي الزمالك مع مجلس اداره نادي الزمالك، ومع ذلك ان العقود بتتسرب. هنقول اتحاد الكوره؟ طب هو اتحاد الكرة يسرب العقود ليه؟ ولو اتحاد الكرة سرب العقود، انت كامير مرتضى منصور لازمتك ايه على الكرسي؟ لما اللعيبه كل لعيب عن التاني عمال عقوده عماله تتسرب، مره عمر جابر، مره عمال دونجا، مره مصطفى شلبي، مره مش عارف مين. ارحمونا، انتوا بقيتوا قاعدين في مجلس اداره نادي الزمالك، قاعدين مالكوش اي 30 لازمه، يا تحلوا المشكله دي يا تاخدوا بعضكم وتمشوا، وحد محترم من ابناء نادي الزمالك هو اللي يمسك النادي. الزمالك مش للدرجه دي يا جدعان، الزمالك مش مهزله للدرجه دي ان كل من هب ودب يجي يقطع فيه وان هو يسرب عقود لعيبته. انا ما بشوفش الحاجات ديت في انديه تانية. ارحمونا يا تمشوا.